صباح الخير عليكم، j'espère que راكم ملاح. اليوم جيت نحكي لكم حكايتي كيفاش تم طردي من العمل من هذه الشركة. Bon، هي شركة أجنبية تحوس على les téléconseillers اللي يهضروا باللغة الفرنسية. باش تعرف حكايتي ما تنساش اضغط على زر الجرس باش يلحقك جديد، دير abonner وما تنساش تشارك هذا الفيديو مع الاصدقاء ديالك. Bon، الحكاية بدات عندها 3 سنين وين صديقه ديالي عطاتني l'adresse تاع هاد الشركة اللي جاية في حسين داي. هي شركة اجنبية تعامل مع شركة مترو. رحت لتما، ديت ال CV ديالي. Le premier jour تلاقيتهم في وقت الاستراحة ديالهم برا. السلام عليكم. وعليكم السلام. Est-ce que نقدر نهضر مع ال responsable؟ قال لي انا هو هذاك السيد. Voilà، شافني هكذا ب la chaise électrique جاي ما فهم والو. عطيت له CV، قلت له السلام عليكم، انا محمد امين، voilà هاو le CV ديالي، تقدر تشوف les formations اللي درت. Je نهضر français، نهضر anglais، نهضر عربيه، وراني نشوف بلي je suis la bonne personne لهاد le poste اللي راكم تحوسوا عليه. قال لي OK، خلي لي ال CV ديالي ونعيط لك. OK، السلام عليكم. جور ما دارليش كاع entretien، genre liquidation. وانا comme صامت صامت وصامت بزاف. سمانة من بعد عاودت وليت، السلام عليكم، انا اللي جيت السمانة اللي فاتت. قال لي اه. قال لي ما نسيتكش. قال لي est-ce que عندك CV واحد اخر؟ قال لي CV ديالك اللي مديت لي تبحر، وانا على بالي بلي راه معاه. و comme par hasard انا كل ما نروح ندي معايا les CV، on sait jamais تلقى خدمه. عاودت عطيت له CV، على بالي بلي الخطرة اللي فات رميتو، je suis sûr، mais معليش، هاك CV ديالي واحد اخر، ان شاء الله تعاود تعيط لي. قال لي انا سمانه نعاود نجاوبك. جازو 15 jours ما جاوبنيش. عيطت لهاديك l'amie ديالي، قلت لها كيفاش ما عيطوليش، ما داروليش قيمه؟ قالت لي كون نسى ولا عليناش. قلت لكم انا مقبل انا صامت في هاد الامور، كي نحب حاجة je me donne à fond. راكم تعرفوا بلي المعاق في الجزائر عندها 3 سنين كان يدير 400,000 في الشهر. 400,000 ما دير لك والو، قهوة في النهار ما تكفيكش، 15 يوم يخلصوا دراهم. Enfin bref، عاودت وليت ديت CV، قلت له انا هاد الخطرة جيت نخدم، ما جيتش نتمسخر، ما تسحقش تمسخر بيا، ماشي شتني معاق ولا genre تليكيديني. قول لي ايه لا لا. قال لي خلاص. دخلت للداخل، comme par hasard نلقى وحده فاميلتي. انا ما على باليش بلي تخدم تما، على بالي تخدم conseillère clientèle، mais ما على باليش في هاد الشركه. واش راكي لاباس بخير؟ قلت لي واش جابك هنا؟ قلت لها قالوا لي روح دير essai. درت l'essai ديالي، قبلوني، بديت نخدم، بديت نخدم، بديت نخدم normal. Au bout du huitième jour, au bout du cinquième jour, pardon، جا عندي le responsable الاخر، le superviseur، جا عندي قال لي معليش نسقسيك؟ قلت d'accord، vas-y. قال لي كيفاش تجي حتى لوساندي وانت تسكن في بيلكور؟ قلت له normal، قلت له نجيب البوس، من البوس نركب طراموي، من طراموي نهبط ونجي جاي. اه OK. انا déjà كي سقساني هذا السؤال شغل ما فهمت والو، على بالي بلي كاين حاجة anormale. Au bout du sixième jour بدا يعيط لي responsable ديالي، قال لي voilà واش لازم تخدم واش ما لازمش تخدم، هكذا تعرفوا téléconseiller كيفاش، comment ça se passe. قلت له اه. بديت نسي نسقم، بديت نطلع. حنا في هذاك le projet كنا نبيعو، enfin كنا نعيطو les restaurants، نعيطو les hôtels وكاع، شوفوا الا خصتهم حاجة وحنا نسيو نبروبوزيو لهم par exemple طباسه ولا طوابل ولا كراسة. Anyway، au bout du huitième jour حبيبنا خلى حتى وين طلعوا les collègues ديالي ال poste déj، parce que نخدمو حنا في rez-de-chaussée و كوزينه في premier étage. كي طلعوا كاع انا جيت خارج، جيت خارج نشري ناكل. عيط لي قال لي روح معايا للبيرو. قعد تكا فوق الكرسي ديالو. هذيك la façon تاع كي تكا فوق الكرسي genre ما عجبتنيش، genre il n'était pas sûr وحال كيش يبدا لي الهضره. وانا comme j'ai confiance en moi وكنت على بالي بلي genre fin de collaboration، قلت له يا فلان، مانيش حاب نذكر اسمه، قلت له يا فلان قول لي directement بلي خلاص. قال لي voilà، directeur سمع les appels تاعك، il a trouvé une anomalie. استغفر الله يا ربي. قال لي اسمع les appels تاعك و il a mis fin à notre collaboration. D'accord، قلت له ماذا بيا نعرف علاش، وين هو le problème. قال لي عندك un problème d'élocution. قال لي les é تقولهم i و les i تقولهم é. انا comme عندي une maladie neuromusculaire وعندي la mâchoire معوجة à cause de ma scoliose، genre كانت عندي صعوبات في النطق، و les é نقولهم i و les i نقولهم é، mais jamais رديت بالي في هذا الامر. باك سقساني واحد السؤال، genre ارتبكت كي سقساني هذاك السؤال. قال لي est-ce que تقرا كتابات؟ قلت له اه. وانا ما فهمتش la question ديالو، c'est pour ça ارتبكت. قلت له علاش واش سقسيتني هاد la question؟ قلت له c'est bien sûr نقرا، قلت له c'est pour ça نهضر français. قال لي parce que انايا ما قلت لكمش حبست قرايتي بكري، حبست في ال neuvième. Enfin bref، قال لي parce que tu prononces mal. قال لي بصح كيفاش تقرا؟ وانا هاد la question genre انا على بالي بلي انا رايح للدار، genre بديت نحرش، نقرا كيما انا كيما الناس، نشد كتاب ونقرا بعيني. يضحك، قال لي لا لا، قال لي je veux dire est-ce que تقرا à haute voix ولا في قلبك؟ قلت له لا لا، في قلبي. قلت له ما نقراش انا à haute voix. قال لي c'est pour ça jamais رديت بالك. قال لي اسمع، قال لي انا عجبتني الخدمه ديالك. قال لي صح ال directeur il a trouvé cette anomalie. قال لي ما عجبتني الخدمه ديالك. قال لي نعطيك شهر، اقرا كتابات، ريقلي امورك وعاود ولي. عليناش جيت هذاك الشهر قريت خمس كتابات à haute voix. انا la première phrase اللي قريتها في هذاك الكتاب، j'ai découvert بلي il avait raison، les i كنت نقولهم é، les é كنت نقولهم i. قريت خمس كتابات في شهر. Bon، كاين اللي يقولوا لي بزاف، كاين اللي يقولوا لي شويه حاجه، mais au bout de la troisième semaine genre ريقليت الامور. كي عاودت وليت قال لي ما كانش الخدمه، ما نقدروش نعاودو نقبلوك. وانا كي دخلت لداخل كانت فارغه الحاله، les conseillers اللي كانوا يخدموا معاه كاع démissionnaاو، ربي بقاو ستة ولا سبعة. حرت، mais ما حبيتش نوريلو بلي ما غاضني الحال. ما عليناش، قلت لهم صح لازم تخلصني، لو خدمت 8 ايام لازم نخلص. هذيك تاع لازم نخلص قعدت شهرين وانا نستنى فيها، جاني موراه كل سمانة كل 2 semaines نعاود نولي ليه حتى وين خلاص يأس، حسبات له نسكت، خلصني. وانا هذاك النهار اللي قال لي fin de collaboration، شوف كي خرجت ما قلت لحتى واحد، aucun de mes collègues ما على بالو بلي شغل حاوزوني. انا غير لحقت الباب تاع الزنقه بديت نبكي، بديت نبكي، غاضتني عمري parce que انا handicapé، ما عنديش مدخول، وبابا مسكين مدخولو ضعيف. راكو تعرفوا كي يكون handicapé il a besoin beaucoup d'argent. ما عليناش، بديت نبكي ونصبر في روحي، نقول نمشي للطراموي ونقول له رزق على ربي، رزق على ربي، معليش اصبر، واقيلا ربي شاف فيها صلاح، واقيلا ربي على بالو واش كاين. كي لحقت للطراموي بداو يعيطوا لي les collègues ديالي au bout du huitième jour، باش تشوفوا بلي العبد كي يمشي بنيتو ويكون الناس ملاح. Genre مانيش نفتخر زعما باش راني نقولو لا نزكي في نفسي ولا. Mais العبد كي يكون genre وليد فاميليا ويقادر روحو ويقادر الاخرين، شغل الناس كاع يحبوه. Au bout de 10 minutes واقيلا بداو يعيطوا لي les collègues ديالي، parce que موالفين يشوفوني لتحت مور ما يوليو من la pause déj. هذاك النهار ما شافونيش كاع. عيط لي صاحبي مهدي اللي نحييه وحسبت له رحت نشري. قال لي وين راك؟ قلت له انا رايح للدار. قال لي وعلاش؟ قال لي انا حسبت رحت تشري تفطر. قلت له non. قلت له fin de collaboration. قال لي وعلاش؟ وهو كان مسكين غير كيما سيني ال contrat ديالو، باقي غدوه من داك ولا غير غدوه من داك démissionna، ما عجباتوش هاد الهدنه. Enfin bref، باقي 6 mois après ولا 9 mois après مور ما صارت هاد الحكايه، الاخت ديالي راحت déposات CV ديالها في واحد الشركة اجنبية وما ساعدوهاش الاوقات ديالهم، مزوجه وعندها دراري. proposaت لهم، قالت لهم voilà خويا يهضر français، يهضر anglais، mais handicapé sur chaise roulante. قالوا لها قولي له يجي نجوزو له un entretien ونشوفو. ونفس الصديقة ديالي اللي بعثتني لهاد الشركة الاولانية كانت تخدم عندها هادو مثلا، même هي قالت لي روح، قالت لي سي زهرك. رحت ديال ابراهيم، déposيت CV ديالي، جوزت l'entretien وقبلوني الحمد لله، وعندي عامين وانا راني خدام عندهم. هاد الحكاية كاع عيتك حكيتها لكم باش دائما ديروا ربي في قلبكم، وربي هو اللي على بالو وين الخير يجيك، parce que في هاد الشركة وين راني الحمد لله الحمد لله الحمد لله لقيت راحتي فيها، لقيت الناس اللي يحبوا خدمتهم واللي يقدروا الانسان كانسان ويقدروا الخدمة ديالو. Donc الا عجبتكم الحكاية هذه ما تنساوش تابونيو في la chaîne، sonnez la cloche هذيك باش تلحقكم كل فيديو جديده، وما تنساوش تشاركوا الحكاية هذه مع الناس اللي فاقدين الامل في الحياة هذه. وما تنساوش ديروا دائما ربي في قلبكم وادعوا له، ادعوا له دائما يرزقكم رزق حلال ان شاء الله. سلام.